بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع إن شاء الله النهاردة هيكون موضوع الكومبريشن ممبرز، والأخص طبعا الأعمدة. إيه هو تعريف الكومبريشن ممبرز ومعادلة أويلر equation derivation، استنباط معادلة أويلر. نمرة 3 what is buckling. نمرة 4 إزاي تقدر تحسب الكريتيكال لود. من كتاب البروفيسور ألان ويليامز ستيل ستراكشرال ديزاين LRFD بيقول لك ايه هو الكومبريشن ممبر. الكومبريشن ممبر هو عنصر انشائي بيشيل لودز تؤثر في اللونجيتيودنال اكسس، وعاده الكومبريشن ممبر هو خالي من تاثير البندنج مومنت. وبيستعرض قدام حضراتكم ايه الانواع المختلفه للكومبريشن ممبرز. فالكومبريشن ممبرز عندك العمدان فيها كومبريشن ممبرز. اذا كان عندك بريسد فريم فالبريسنج فيها كومبريشن فورس فتعتبر كومبريشن ممبر. التراس السترات فيه كومبريشن فورس يبقى كومبريشن ممبر. زي ما حضراتكم شايفين ادي الليست ده وده وده وده. وطبعا في التراس كمان في الابر كورد بيبقى فيه كومبريشن فورس. من كتاب بروفيسور فارما بيقول لك الستريسز نفس الكلام برضو، ان الستراكشر elements that are subjected to axial compression force اللي هي الكومبريشن ممبرز. نفترض بالنسبه للاعمده ان الكومبريشن فورس بيجي في السنترويد، وبالتالي قيمه الاستريس نقدر نحسبها ان هي قسمه الكومبريشن فورس على الكروس سكشن اريا بيديني اف اللي هو الاستريس. لكن الوضع في الحقيقه مختلف عن الوضع التخيلي. فبيقول لك انه نادرا ما بيجي اللود في الكونسنتريك، يعني لازم يبقى فيه شويه اكسنتريستي. ممكن يكون الممبر اوت اوف ستريتنس، يعني اثناء عمليه التصنيع الممبر مش يجي بلمب، مش جاي راسي. يعني ممكن يكون في ديفكت في الفابريكيشن فبيسموه ممبر اوت اوف ستريتنس او كروكتنس، او ريزيديوال ستريسز نتيجه عمليات الصناعه. فبيحصل ريزيديوال ستريسز due to fabrication processes، يعني بتبقى موجوده في العنصر الحديد وبتاثر على قدرته على تحمل الاجهادات الاخرى. accidental eccentricity and member out of straightness can cause bending moment in the member نتيجه وجود الاكسنتريسيتي وان العنصر مش راسي تماما، فممكن يسبب bending moment. However, these are secondary and are usually ignored. يعني بيتم إهمالها. Bending moment cannot be neglected if they are acting as a member with axial compression, and bending moment are called beam columns. لكن لما تكون قيم المومنت بقيم ملحوظة ومعاها كمان compression force فدخلت في كاتيجوري، هذا الكاتيجوري اسمه beam column. ايه هي المودز اوف فيليرز من ماكورميك؟ قال لك في 3 جنرال مودز اوف فيلير. يا اما فليكشرال باكلينج، بيحصل باكلينج وده بيكون مصاحب للاعمده النحيفه. النوع الثاني اسمه لوكال باكلينج الموضعي، زي ما تطرقنا بالنسبه للكاميرا بيجي بيحصل باكلينج في حته من some part of the cross section of the column. ويتم التشيك على قدرة الحمل، على قدرة العمود على تحمل اللوكال باكلينج عن طريق نسب الويت ثيكنس زي ما كان الموضوع في الكامر. وعندك كمان الفليكشرال تورشنال باكلينج بيقول لك may occur in columns that have certain cross sectional configuration. These columns fails by twisting. بيحصل لها فيلير عن طريق التورشن والتويستنج. السلايد اللي بعد كده اشكال المستعمله في الكومبريشن. فالشكل الاولاني سنجل انجل،
والشكل بي دبل انجل باك تو باك، وعندك التي والسي شانل والدبليو سيكشن وايت فلانش والراوند. ابتدى هو يتكلم عن كل عنصر تقريبا بيستعمل فين. فبيقول لك مثلا سنجل انجل ممبر اللي هو ايه، فقال لك are satisfactory for use as bracing، يعني تشتغل bracing and compression member in light truss، في الترسات الخفيفه. قال لك equal angle more economical than an unequal angle because the least R value are greater for the same area of the steel. فقال لك الايكوال انجل، ودي طبعا بيستعمل ايه في التراسز زي ما حضرتك عارفين، توب كورد اوف تراس. roof truss might consist of pair of angles back to back اهم تراس بي. there will be often space بينهم for the insertion of gusset plate لانه بيحتاج gusset plate، فبالتالي back to back with the space. بس بيقول لك an examination of this section will show that it is probably desirable to use an equal angle leg with the long leg back to back. بيقول لك يعني مستحب ان انت تستعمل ان ايكوال ليج بس في الباك تو باك في الجزء اللي هو الناحيه دي. بعد كده بيبتدي يكمل برضو، بيقول لك لو عايز اكسترا لاترال سبورت فبتستعمل التشانل اللي هو سيكشن دي. بيقول لك they can be used if some method of providing extra lateral support. الاي قال لك most common shape used for building columns، طبعا دي مشهوره. and for the compression members of highway bridge there are value although far from being equal about the two axes. بس بيقول لك انه طبعا في تباعد في القيم بين الاي اكس والاي واي، الاي اكس اكبر بكتير من الاي واي. بعد كده بيقول لك انه بالنسبه للبايب والسكوير اتش اس اس تستعمل في البريدجز والهولو سيكشنز وشيكاغو شانلز وهكذا. وابتدى بيتكلم بقى عن الاي والبوكس سيكشن والبوكس دايركشن. فبيقول لك these clean neat looking sections are easily fabricated، سهوله في التركيب، زي single angle والchannel والpipe and round والrectangular. نروح لموضوع جديد، ازاي تقدر تستنبط معادله اويلر. زي ما حضرتك عارفين انه في الدبل انتجريشن ميثود ان احنا بنستعمل اي واي دبل داش بيساوي ماينس المومنت. فلو عندك عمود اثرت بكمبريشن فورس في الطرف فحصل له لاترال ديفورميشن والمسافه بتاعته كانت دلتا، فانه ممكن تمثيل المومنت بماينس بي واي دلتا وبي اي واي دبل داش، فبيضرب كل طرف ب 2 دي واي، وبعدين بيقول هنا بقت دي واي باي دي اكس سكوير ماينس بي سكوير بلس سي 1، وبعدين بيجيب الاند كونديشن وبيعوض بيقول ان على ال على 2 الواي بتساوي دلتا. تمام، يبقى هنا جاب قيمه السي 1 وبعدين بيقسم على اي اي بيوديه الناحيه الثانيه، وبعدين بيرجع بعد كده بيعمل انتجريشن جاب دي واي باي دي اكس، وهكذا الى ان يوصل الى المعادله في النهايه اللي هي الكريتيكال باكلينج بيساوي باي سكوير دي اي على ال تربيع. ده قيمه الكريتيكال باكلينج لود. يعني انت بتفضل تزود في اللود لغايه لما يحصل بعد كده في لود اسمه كريتيكال. هذا الكريتيكال بيعمل باكلينج ويبقى العمود انتهى كده مقاومته للكمبريشن لود، وبيستنبط منه معامل اسمه الاف اي اللي هو الاستريس. كانت المعادله بتاعته كانت باي سكوير اي اي على ال تربيع، فانت الاي نفسها هي اي ار تربيع، يعني معنى كده لو جبت الايه تحت بقت باي سكويرد اي ار سكوير على ال سكوير، هتنزل الار تربيع تحت يبقى بقت باي تربيع اي على ال تربيع على ار تربيع.
بس قال لك ان اويلر وهو يستنبط هذه المعادله كان يعني افترض ان البوث انج بند، زي ما حضرتك شايفين ان الكيرف بتاعه واللي طالع واخد من الاول اخر، وبناء عليه طلع هذه المعادله. لكن في الحقيقه فان في اشكال مختلفه حسب الاند كونديشن، في فيكسد وفي هنجد وفي فري اند. فيستحسن ان انت اللينث بتاعك بدل ما يبقى ال هتسميه كي ال، وبالتالي المعادله اللي هي الاف اي هتساوي باي سكويرد اي على كي ال على ار ايكوال تربيع، حيث ان ار كي ال على ار بيسموه السلندر ريشيو، بيقيس مدى نحافه العمود. الكي اللي هو الافكتيف لينث فاكتور اللي هنتعرض عليه هنشوفه. بيقول لك الفاكتور that modifies actual column length and support condition. تمام. بعد كده ايه الفرق بين الشورت وبين اللونج؟ الفرق بين الشورت وبين اللونج انه الشورت كولم ده عمود قصير، لما بيتضغط عليه بكمبريشن فورس، فاذا كان داكتايل ماتيريال فبيحصل له بلج، زي ما حضراتكم بتشوفوا في الاعمده بتاعه المنشات ان مكرشه من الناحيتين اذا كانت داكتايل. واما اذا كانت بريتل فبيحصل فيها قص، انهيار قص يعني بالزاويه مع الافقي. نستكمل ان شاء الله المره الجايه. اشكركم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.